السلام عليكم الشيرات، كعشيتو راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الشيرات اليوم وحده طلبتني قالت لي ديري لنا السوفلي. انا هذه الوصفة اللي نعتمد عليها نديرها. نبداو بسم الله ونصلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. الوصفة هذه انا ندير فيها زوج كيسان تاع حليب يكون دافي، نص كاس تاع الزيت، وزوج مغارف خمارة تاع العجين، ومغرف صغيرة تاع خمارة تاع الكاطو، شوية تاع الملح، وشوية ومغرف تاع السكر، والفرينه على حسب ما تلمي لي العجينة. هنايا كما كنتو تشوفوا الشيرات درت الحليب يكون دافي، درت زوج مغارف تاع خمارة وشوية تاع السكر وخليتهم يتفاعلوا، وكاس تاع الفرينة وخليتهم يتفاعلوا. هنايا بعد ما طلعت لي العجينة شوفوا كي طلعت راني خلط فيها. داك ندير فيها نص كاس تاع الزيت وزوج بياض البيض، وندير تاني مغرف تاع خمارة تاع الكاطو، مغرف صغيرة، والملح، وندلم فيها بالفرينه حتى تتلم لي كاع. parce que داك الكيسة الاولى اللي وريتهم لكم واحد خمرتها مع الخماره الاولى، درتهم مع الخماره، ومن بعد قعدت نكمل حتى تعجن لك العجينة كاع، زعما هكا تبداي ديري انت عينك ميزانك في العجين كيولي، ما تخليهاش قاصحة، ما تخليهاش هكا شوية طرية. شوفي هذه انا نعتمد عليها من داري، نديرها زعما تجي شابه، تجي طرية خفيفة خفيفة من الداخل. هنايا شوفوا الشيرات كنا نخلط فيها بيدي، نخلط وندير في الفرينة ونشوفها حتى كي نشوفها هكا زعما تماسكت معايا نغطيها ونخليها. هنا الشيء اللي كي قعدت نصور شغل الفيديو نحس روحي راني نصور هو نقطع لي، سمحوا لي. هيا هنا شوف الشيرات كي راني نلم فيها، بعد ما نلمها كاع هكا نطمها كاع مليح، هيا كيما قلت لكم نغطيها ونخليها ونروح la farce تاعي. la farce اللي فيها البصله، فيها ال viande hachée، الزيتون مقطع الخضر، وفيها المعدنوس. تنجمي ما ديريش فيها الزيتون، ما ديريش normal، والفرماج، وفيها crème fraîche، تنجمي تاني تستغني عليه ماشي مشروط، وشوية ملح وشوية حرور. هنايا شوية درت الزيت في المقله تاعي ودرت البصله وخليتها تتكرمل مليح هكا شوية. هنا بعد ما طابت البصله رحت درت ال viande hachée تاعي، خليته يطيب مليح، وكيما دام يطيب الشيرات هكا شغل مرسوه مليح باش ما يبقى لكمش مكور هكا متلايم لكم، لا الاخر مرسوه هكذا شوية مليح. ومن بعد ديروا شوية حرور وشوية ملح، هذا ما فيها، انا ندير فيها شوية ملح شوية حرور هكا، وكنتي تخلطي فيه حتى يطيب لك هذاك ال viande hachée باش ما يبقالكش مكور وخضر هكا. شوف كي يجي داير. هيا دوك نديرو شوية تاع الزيتون مقطع، ونديرو شوية تاع المعدنوس، ونخلوها تاني كطيب. ها voilà كي راك تشوفوا، هيا وخلوها طيب هكا مليح مليح باش يطيب لنا داك ال viande hachée. هاك تشوفوا هكا. هيا وندير الفرماج، الفرماج يعني اللي عندك تاع البيدو تاع اي حاجة اللي كان عندك، تاع ال morceau تاع الحبة اللي كان عندك ديريه. هي تبغي الفرماج تجي شابه بالفرماج، تقعدي تخلطي حتى يذوب هذاك الفرماج كاع غاية. نشوفك راني نخلط فيها باش ما يتكورلكش هذاك ال viande hachée. هيا وبعد crème fraîche كيما شريت ماشي مشروطة، تبغوا ديروها تبغوا ما ديروهاش normal. شوف انا غير انا مي كانت عندي بغيت نديرها، بصح تجي شابه زعما ديري بها كي تكون عندك ديريها، ما تكونش عندك normal ما ديريهاش هكا تانيك تكون شابه، خاطش عليها راه فيها الفرماج. هيا وتقعدي تخلطي فيها وتخليها هكا طيب مليح في ديك ال crème fraîche، وبعدين تطفي عليها وتخليها تبرد، ما ديريهاش وهي حامية خاطش العجينة تخسر لك. وانا اللي دايرة شوربة فريك راهي طيب. هيا ودرت شوية تاع فلفله، درنا بطاطا، درنا زعما حاجة خفيفة، ما بغيتش ندير مراقي وهذاك الصيف كرهناهم. وهنا شيرات بعد العجينة تاعي شوفي راني كسرها في الخمور تاعها. هيا ونقطعها ونبدا نحل بالوحدة. تبغوا الشيرات تحلوها direct هكا عجينه وحده كاملة وتبقاو تطبعوا، انا ما بغيتش نديرها كاع باش ما تيبسليش، وليت نقص ندير غير بالكرات. هنا شوفي بالكرة هكا ونحط ونحل غير بالوحدة، ما بغيتش زعما نحلهم كاع. الشيرات ما تنساونيش ب j'aime واشتراك في الصفحة وتشغيل الجرس، ما تنساونيش الشيرات. هكذا الشيرات شوفوا درت نحلها، والعجينه شابه زعما شوفي مصوفه هكا ولات دير بنابل وتساعدك بالخف. شوفي في الحل هنايا بالخف تساعدك. هنا بعد ما راني نحل فيها، هيا دوك نجيب اي moule اللي عندك، غرفيه اي حاجة، انا حليتها بالغرفيه تاع الشوربة. Donc تشوفوني هنايا شو كان نحل فيها. والفرامج تانيك اللي عندك كيما قلت لك الشيرات اللي عندك ماشي مشروطة، لا بغات تاع البيدو ولا بغات اي حاجة. ايوا وهنا درت شوية تاع ما هكا في الحاشية باش كي نبلعها ما تتحليش. شوفوا الشيرات زيروا عليها خاطر انا شوية تحلت لي parce que ما زيرتش غاية. شوفوا هنايا ديري فرينه باش ما تغبنكش. هيا وجيبي الفرشيطه تاعك تدخليها في الفرينة وقعدي تمرسي فيها هكا مع الحواشي. شوفوا هكا كتجي شابه. هيا وزدت معاكم هذه الزوجة، شوفوا كي جات دايرة. عجينه ساهله بالخف بالخف تعرفي تتحل معاكم علامة كاع ما تغبنكمش، جاية خفيفة مقطنه. شوفوا هنا كي راني نديرها بالغرفيه، نحلها غير هكا شوية بيدي، ومن بعد ندير شوية تاع الماء مع الحاشية ونعمر la farce وندير الفرماج اللي عندي. هيا ودرت ثاني فوقها هكا fromage râpé وبلعتها. هيا كي نبغي ندخلها تاني كشيط نحطها في الصني، نجيب هذاك البيض اللي كنت درت لها شوية تاع الحليب وفتاته خل ابيض وخلطته دربته غاية الغاية. هيا وراني ندير فيه فوق السوفلي تاعي. هيا وكان عندي الجنجلان وشوية تاع السانوج، تبغي ديري غير سانوج وحده normal، تبغي غير جنجلان وحده تانيك normal اللي كان عندك. هيا دهنتها كاع كيما هكاك ودايره ال four تاعي يحمى. راك تشوفوا هنا كي راني ندير. هيا وندخلها في الكوشة طيب، تطلع زعما تولي علامة. هنايا الشيله راك تشوفوا راني ندخل فيها في الكوشة. انا دخلت السني الاول ومن بعدها كي طابت السني هذاك عاودت السني الزاوج، هذا للزاوج، هذا الاول اللي طاب. شوفوا الشيلات كي تجي شابه، تجي خفيفة ما شاء الله. وهنا تاني راهي، هنا شوفوا كي طابت، شوفوا كي جات منتفخه الله يبارك، جات شابه خفيفة الشيلات خفيفة من الداخل. هذه هي الشيلات، ما تنساونيش الشيلات كيما قلت لكم ب j'aime والاشتراك في الصفحة. شوفوا هنا كي حليتها الشيلات، شوفوا كي خاوية من الداخل، جات خفيفة خفيفة، جات خفيفة ريشه الشيلات. هيا الشيلات تهلاو في رواحكم، ما تنساونيش ب j'aime و commentaire شباب، وتهلاو في رواحكم. فيديو جاي ان شاء الله.